فوالا السلام عليكم حباباتي، نتمنى تكونوا ملاح وانتم تشوفوا في لا فيديو تاعي. معليش كيما دائما نقول لكم، الا عجبكم لا فيديو ديروا لي جيم، ابونوا القناه واعطوني تعليقاتكم باش نعرف واش رايكم فيا، اسكو دي فيديوهات تاعي راكم يعجبوكم وكنتوا تستفادوا منهم ولا لا. فوالا حباباتي، اليوم جاني فرحانه باسكو جبت لكم وصفه تاع عجين تاع مطلوع هش، تجي شابه ما شاء الله، وان شاء الله تسيوها وتجربوها وتخرج لكم شابه. وراني عارفه بلي هذه الوصفه غادي تعتمديها ان شاء الله في البيت تاعك، وما غاديش تزيدي كاع تشري ما تشريش كاع الخبز تاع برا اللي معمر بالمحسنات الغذائيه اللي كما تعرفوا باللي سان برودوي كونسيروز هذا المحسن الغذائي. فوالا حباباتي، الوغ اليوم غادي نسيي معكم كما قلت لكم المطلوع الهش. وعلاش قلت لكم غادي تعتمديها؟ باسكو نعرف بلي العجين يعيي، وعلاش بها شحال من سيدات سورتو الا كانت عامله وعندها الاطفال وكلشي ما غاديش تقدر تعجن. الوغ انا قلت لكم بلي الحمد لله ما نشريش الخبز تاع برا، سي غار وين نشري. الوغ وعلاش اعتمدت هذا مالغري عندي البيتران، بصح والله ما نديرها في البيتران باسكو هذا الخبز كنت معتمدته قدام لا نشري البيتران. وهكا تاني باش نبين لكم باللي ما عندكش البيتران وكيف غادي ديري الخبز وليداتك مطلوع شباب وساهل ماهل. علاش؟ باسكو باغي نعجنه بالملعقه. فوالا كيما كنت تشوفوا هذه الملعقه برك ما غاديش، انا قلت لكم عندي بروبليم ما نقدش العجين كيلصق لي في يديا وكل شيء. الوغ ما كشتو البيتزا تاعي تاني نديرها بالملعقه مالغري عندي البيتران، بصح انا باش كل سيده باش تعرف روحك باللي ماشي البيتران، ما عنديش بيتران، ما نديرش بيتزا وما نديرش معجنات. الوغ بالملعقه غادي تشوفوا ان شاء الله قدامي، وباذن الله يخرج لنا هش ان شاء الله شباب وتعتمدي. انا هذا العجيش غادي نستعمل فيه بيان سور، غادي نستعمل فيه الفرينه كما قلت لكم حباباتي. هذه دائما نعاودها لكم ان شاء الله في الفيديوهات تاعي، كل ما تكون لافارين كل ما تكون معلومه على هذيك الحاجه نعاودها لكم ونكرر باش تعمل الفائده. باسكو والله العظيم الفرينه هذيك اللي رانا نشوفوها سبيسيالمون بيتزا وتجي لك كما يقول لك هكا عندها بيبليسيتي وكل شيء، هذه سبيسيالمون بيتزا وهذه سبيسيالمون خبز الدار وهذه بيضه كي حليب، وهذه يا حبيبتي هذيك لافارين راه فيها مضافات غذائيه مواد كيميائيه اللي راهي تبيض لك هذيك لافارين ماشي نورمال هذه كيما هكا. وحاجه اخرى هذه تجاره كيما يقول لك هذا كوميرس. والحاجه الزوجه اللي تعرف تخرج لك سبيسيالمون بيتزا وتخرج لك البيتزا بها غايه وتخرج لك باسكو فيها محسن غذائي هذا مكان. اللهم حوسي على الفرينه تاع بلادك. انا هذه الفرينه ما نكذبش عليكم كما كنت تشوفوا هاي الثاني هذه بيضاء، بس انا ما نكذبش عليكم هذه لقيتها في الاسواق، هذه اللي على كما يقول لك انا دائما نروح ندير حاجه رخيصه باسكو نعرف ما عندهاش بيبليسيتي، باسكو نعرف باللي هذيك الفارين هي اللي ما فيهاش مضافات غذائيه. الوغ انا هذه الفارين تاعي نشريها ب10 حباباتي كما قلت لكم. لا فارين انا هذه نشريها 10 كيلو رخيصه بزاف بارابور الاخرين حتى 30 ناقصه عليها. وماذا بيا كان كانت هذيك الكحله تاع بكري اللي كانوا يدوها من الدوك، الوغ ماذا بيا كنت لقيت هذيك بصح ما تلقيتش. الوغ دائما هذه كونسيرنو لا فارين اختي ما تنخلعيش ما يخلعكش الاخر تاعها باسكو تو سامبلومون قلت لكم بلان دي مواد كيميائيه وبلان دي مواد محسن الغذائي محسن الخبز بلوتو. فوالا حباباتي كما تعرفوا انا غادي قلت لكم نستعمل 2 كيسان تاع بتي. هنا المعلومه مقادير ما نقدرش نعطي كل وحده وكيفاش. الوغ على بالي كاع على حسب كما نقول لك لا فارين، على حسب الخماره تاعك، على حسب المومون، على حسب لك عندك الدار دافيه، لكن عندك المشتا، لكن هذه نعرف بلي كل سيده تعرف. الوغ ليسونسيال دوك انا قلت لكم هنا بخاتو 2 كيسان تاع ليموناد، هادو بخاتو 2 كيسان كيما هكا 2 كيسان كيما هكا تاع لا فارين. وغادي غادي نستعمل معاهم بيان سور مغرف كبيره تاع خميره. فوالا خميره كيميائيه، انا ما نكذبش عليكم هذه خميره كيميائيه. انا قلت لكم كيميائيه هذه كلمه ما نبغيهاش تكون في داري، بصح الله غالب قسما بالله لا سيت شحال من وصفه باش نخمر كيما نقولوا الخميره خميره تاع العرب وما قاعدش تخرج لي الخبز وقاعد يخرج لي يابس. الوغ هذه ما لقيتهاش حل، راني نسيي ان شاء الله ونزيد نسيي وما نعياش حتى ان شاء الله نوصل للخميره الكيميائيه الخميره تاعنا تاع بكري اللي كانوا يخمروا بها والدينا بلا هذه. فوالا امانه من عندي ان شاء الله كي توصلني وتسيي والخبز تاعي يجي شباب باذن الله نشاركها مع حباباتي. الوغ درك رانا نستعملوا هذه الخميره تاع الخبز الله غالب. غادي نديروا معها السكر كما تعرفوا الخميره معها السكر باش تخمر لي في ساعه هذا مكان. وغادي ندير معها الملح. شاو كي تكوني تديري في الملح والاخر الملح دائما ديري على كارت كما نقولوا بعديه على الخميره تاعك باسكو كما تعرفوا الخميره الكليب ما يديرش. الو انا هذا مكان غادي نخلط هنايا هادو وحدهم هكا، واني درت في البولواغ تاعي ولا درت فيه شويه ما مادابيك يكون الماء تاعك دافي شويه، وغادي نخلطو كما هكا. فوالا
شوف غير الماء تاعي انا غير دفيته فوالا دافي، ما ياكش يكون حامي بزاف، الا يكون دافي سينو الا كان هكا المومون تاع الصيف وكاع ما يهمش. الوغ نعاود نخلط هنايا هذا الملح كيما راكم تشوفوا، مانيش كاع نستخدم يدي. فوالا حباباتي هذه تاع الفنيانات، ماشي تاع الفنيانات لا غالب كاع نبغوا نعجنوا كاع نبغوا نطيبوا وليداتنا ماكله صحيه، بصح لا غالب دي فوا ضيق الوقت، دي فوا العيار، دي فوا لا غالب مسؤوليات وكل شيء. الوغ على هذه ان شاء الله انا باذن الله انا في رمضان دوك مانيش نعجن، صافي غادي نديرها هذه خاطر وليداتي كشغل ما ناكلوش الخبز ما نشرو ما والو، ما ناكلوش الخبز صغار وين نشرو. بصح في الايام العاديه توجور انا هذه حاجه اللي نعتمدها، صوف الى لا غالب كان وقتي ضيق ولا كيما نقولوا جيت اميدي وما كاش باقي لي الخبز ولا حاجه، سينو انا نعجن. فوالا حباباتي غادي تشوفي خلطي هكا، ديريها عجينه طريه ما تطلقيها ما تطلقيها ما تيبسيها ثاني ما ديريهاش يابسه. هذا بس غير يدك تروح لك، هنا على حساب لافارين، على حساب كل وحده وكيفاش لافارين تاعها، كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. ثاني هنايا خاش من بعد غادي نقرصها، الوغ هنايا تخافي ثاني عسي روحك باسكو كاين اللي عاده جديده في العجين. الوغ انتيا في الاول ما تبقاش تطلقيها كما تعرفوا، وكان دايره القمح ولا دايره السميد يشرب الماء، بصح لا فارين ما تشربش الماء، كيما تعجنيها غادي تقعد الماء تاعها. الوغ انتيا ما تجريهاش. فوالا كي نبغي نديرها ثاني ان شاء الله نسييها معكم في هذه غادي نديرها مطلوع، وكي نبغي نسييها في الفور ثاني تجي شابه. كي نسييها في الفور نطلقها نورمال ما نخافش منها باسكو غادي نديرها ديريكت في الصينيه تاعها. بصح هذه شغل غادي نقرصها الوغ باش ما تغبناش. فوالا بالمغروف انا هذه نستعملها ديفا في البيتخان، بصح معليش باش نبين لكم باللي افون ماشي البيتخان كنت نديرها كيما هكا. فوالا هذا هو حدها، راك شفتوا بالك دقيقه ولا دورتها لميتها هذا مكان. دوك انا غادي كيما هكا غادي نخليها تخمر شويه معايا ومن بعد نوريها لحباباتي ان شاء الله طيبوها مع بعض. فوالا حباباتي دوك انا هاهي لك تاعي شوفوا هاهي طلعت عندها واحد 5 مينوت ولا هكا 7 مينوت هاك طلعت ما شاء الله معايا. شوفي دروك غادي ندير شويه تاع الماء باش نحط يدي باش نقرصها. جبت هادو لي زاسيات باش نقرصها وجبت سميد القمح باش نقرصها. فوالا انا هذا سميد القمح بيه بالحمراء تاعه، تير عندك السميد نورمال عندك، ما عندكش السميد عندك الفرينه نورمال، الا كان عندك القمح خير لك. هذا سميد القمح الكامل، هذا الشيء اللي ينباع ولا يقلوا علينا ويديروه كيما يقول لك بلي ساشي. انا قلت لكم ما نبغيش اي حاجه معلبه، هذا ماما يا ربي يخليها لي ويحفظها لي تشري القمح من عام لعام كيكون وقتها باذن الله. باذن الله ان شاء الله غادي نبدي عليها هذه الحرفه باذن الله. ثاني كمان نقعد نكيل، حنا نقولوا القمح صديق نكيلو. الوغ نشري داك القمح نتاعي نشري على حساب ما ناكل كاع العام، خليه في بلاصه كل خطره نغسل قد 10 كيلو هكا نغسلها. انا نتولي كمان عرفتش هذه نديرها بصح ديتها من عند الام تاعي ربي يحفظها لي. كل هي دوكا هي تعطيني هذا القمح سينو ان شاء الله باذن الله باذن الله نتعلمه وان شاء الله نوري حباباتي اي حاجه تعلمتها باش ثاني كمان نتكل على روحي ونقعد نديرها في البيت تاعي. فوالا كيما قلت لكم هذا مخدوم في الدار صديق القمح، شراته كيلاته صديق شريته غسلاته خلاته في الاخر قعدت تقلع غير بشويه قد ما 10 كيلو هكا. هذاك القمح تنقيه زعما فيه التعب شويه بصح صحي ما شاء الله. الوغ تنقي هذاك القمح ومن بعدها تغسله ومن بعدها تيبسه في الشمس ومن بعدها كي تيبسه تطحنه عند واحد سبيسيالمون دوك اللي يطحنوا شوا ما يصفيه لهاش. تقول له انا اعطيني كيما يطحنها لي يعطيها تقلع منها النخاله، هذيك النخاله كيما نقولوا الكبيره، هذيك القشره الكبيره الغليظه وتقعد موراها الحمراء. فوالا هنايا الحمراء هذيك الحمراء هي اللي راني دايرتها انا ماش صافي هذا شوفوا ماش صافي ماش رطب كاع. الوغ هذيك الحمراء دو بريفيرونس ناكلوها باسكو فيها فيتامينات بزاف وهي الفايده تاع داك القمح فيها. فوالا ماذا بيك كيما هكا. الوغ هذا القمح نتاعي بيه بالحمراء تاعه. فوالا حباباتي دوكا اش غادي ندير، غادي شوفي تكرسي سهله، غادي تحطي غادي ندير المقله ندير هكا يديه في الماء كيما كنت تشوفوا ان شاء الله باش تكون واضحه. فوالا حباباتي شوفي هكا هاي الماء تاعي. انا هنايا غادي ندير في هاد لاصيات غادي ندير شويه تاع سميد باش ما يلصقليش باش نضمن ما تلصقليش. هيا هكا نحطها حدايا. غادي نعاود ندير الزاوج ثاني على حسب الكميه اللي راهي عندي هكا باش ما تلصقليش. فوالا ومن بعد شندير غادي ندير يديا في هذا هنا الماء هكا نبللهم بالماء. غادي نقلع هاد لاكويير شفتوها راهي شاهده لاكويير هاي شفتوها ما قلعناهاش خليناها. شوفوا ما شاء الله بلا ما تعجني وتعاودي بلا ما تسحقي بيتخان بلا ما تروحي لها وتعاودي تولي.
فوالا حبيبتي. شوفي انا طلقتها شويه، قلت لك بلي الا كنتي عاده جديده في العجائن، انا في الاول كيما كنت عاده جديده ما كنتش نطلقها كاع كيما هكا، كنت كيما نقولوا نخلي شويه العجينه تاعي يابسه. بصح انا لو كاني متعوده خاصيه كل ما تطلقيها تجيك خير، كيما نقولوا تجي هشه، تجي كثر هشه. فوالا كيما هكا انا ندير هكا زوج قرصات، شوفوا هكا تلميها وبعديها ديريها طب في هذا الطبسي. فوالا شوفي لكم غايه كي غادي ديريها شديري هكا تلميها، تلمي. هنايا كاين اللي تبغي ديرها في طوكشون، انا مازلت ما تعلمتش هذيك كيفاش زعما نقرصها في القراصه ونجبدها، انا مازال ما تعلمتش هذه. وانتو اللي كان هذه اللي نعتمد عليها في البيت كل يوم نديرها لوليداتي. فوالا ها هي الزوجه، هي الاولى، بعد نديرها كيما هكا توتوكو هكا، وغادي نعاودو نخلوها قد ما تحمل المقله تاعنا ولا قد ما يحمى. انا غنديرها في المقله ماشي نديرها في الطاجين، غادي تعاودي تخليها قد ما يحمى الطاجين تاعك، صديق غادي تزيد 4 دقائق ولا هكا تاع ولا دقيقه هكا تاع باش تخمر. انا درتهم غير صغيرين على حسب، انا هذه هي باسكو ما عنديش نديرهم في المقله، مازال ما عنديش الطاجين. تكون عرفتكم على المقله تاعي باش تكونوا شفتوها معايا. الوغ انا هذه نقلي فيها البطاطا، هذه المقله اللي غادي نوريها لكم. شوفي تلمي كيما هكا، تلمي هكا، تلمي هكا، تلمي كيما نقولوا الحواف، تقلبي هكا، تعاودي تقلبيها هكا، ديريهم صغيرين كيما هكا. انا كي تكون كبيره ما نعرف لهاش، انا هذه الصغيره اللي معاها. الوغ هذا غادي نخلوه باش نعاودو نقرصوها كي نطيب. نلحدو عليا، نغسل يديا ونولي لها حبيباتي. ها حبيباتي، ها هادو غادي يقعدوا غير شويه هنايا، ما نغطيهم حتى حاجه، نخليهم شويه هكا ونطيبوهم ان شاء الله. فوالا حبيباتي هاك شوفوا هذه المقله تاعي كما كتشوفوا راني دايره ان شاء الله باذن الله. هذه المقله كاع اللي درت فيها الدار، هذه نقلي بها البطاطا، ندير فيها المايس، صديق اي ماكله غير صحيه نديرها بها. وديرتها انا طاجين نطيب فيها المبسس، نطيب بها شفتوني ديجا في فيديو تاع المبسس صديق حرشه، نطيب بها المطلوع، نطيب بها باذن الله ان شاء الله. راني دايره ان شاء الله باذن الله، راني كاتبه في اجنده تاعي تاع لي غيف، راني كاتبه ان شاء الله الطاجين هذاك شفته تاع الطفال ما شاء الله ما يلصق ما حتى حاجه، ميم قادره تشوي فيه وكل شيء هكا كيما نديرو هكا خير ما نقلو صديق كيما هكا نبغيو شو حاجه حوت ولا شو دجاج ولا حاجه ولا الاخرين ثاني لي بروشيت ولا حاجه. الوغ ان شاء الله باذن الله هذاك كي نشريه ان شاء الله باذن الله نشاركها مع حباباتي. دركا راني شاده يدي بهذه المقله هذه باش تشوفي باللي هايك باش تعرفي باللي نشدوا يدينا بالحاجه اللي راها عندنا. فوالا هاني مقله كنت نقلي فيها البطاطا، كي نقلي منا مره على مره اي حاجه نستدير حتى البلا تاع الحوت كنت نديرهم فيها كيما شفتوا البلا تاع الحوت نطيبه فيها. صديق الحمد لله قلت لك اسيي تدبري بالحاجه اللي تكون عندك الا ما شاء الله حكمتي دراهمك وربي يكتب لك وشيتي الحاجه اللي كي بغيتها. فوالا حباباتي شوفوا انا المقله تاعي صايره حمات، انا غادي نرمي من الدبل هذه الصغيره غادي نرميها هنايا غير هسي هذه السمسله باش ما تحترقلكش. فوالا غادي نسيي نرمي هذه بسم الله. فوالا قرصيها نورمال، الا شفتيها غبناتك زيديها شويه هذا وقرصيها. تبغيها انا تبغيها غليظه طبري راسك، ما تقرصيهاش بزاف، تبغيها رقيقه كيما تبغيتيا. فوالا حباباتي هذه الخطوه اللي غادي نديرها دركا اضافيه، هذه الخطوه اضافيه. تبغي تغطيها انا نغطيها باش تجيني نحس بلي تجيني منتفخه اكثر، تبغي تغطيها تبغي ما تغطيهاش، قلت لك انا خطرات نغطيها حتى ما نغطيهاش. فوالا اليوم غادي نغطيها معكم شوفي. قلت لك انا هذا التقراص تاعي كما نقولوا طريقه تاع بكري صديقي هذه سهله. دركا راني نشوفهم ما شاء الله انا كان عندي بروبليم، انا كنت نشوف الام تاعي كانت تديرهم هكا في طوخشان هكا سبيسيالمون كبير سبيسيالمون للخبز تخليه ما يكونش نيلون ولا حاجه يكون تاع لاشين ولا حاجه شغل يكون تيسو يكون صحيح زعما صحي. الوغ وتحطها هكا وتحط هذه القرصات كيما هكا درتهم ديرهم فيها ومن بعديها تقرصهم شويه ترفدهم بيدها. والله هي ما شاء الله هذه اكسبير كيما نقول اكسبير، انا ما نعرفش انا كون نرفدها غادي نصها يجي في المقله ونصها يجي في اللط باسكو سيتها خطره ما شفتش. دركا ما شاء الله راني شايفه قلت لكم اليوتيوب ما شاء الله كاين اخوات الله يبارك ربي ان شاء الله يحفظهم. الوغ شفتهم يديروا هذاك ورق الزبده، شفتهم يديروا هذا بابي دو كويسون هذا تقطعه بريسك على حسب الاخر على حسب المقله تاعي وعلى حسب الطاجين تاعك وتحطها هنايا وتقرص كيما نقولوا كيما هي تقرصها ترفدها فيه. انا شوفي هذه الطريقه درتها لكم اليوم، هذه هي نعتمدها كل يوم وهي نديرها في داري كل يوم. بصح باذن الله انا دايره نسيي هذه الطريقه باسكو هي سي فغي كي تقرصيها وتخليها تزيد ترتاح وبيد ما تحمل المقله تاعك وتعاودي تقلبيها فيها غادي تجي احسن من هذه تاعي. الوغ انا غادي اليوم نديروا هذه باذن الله وكي نسيي هذيك ان شاء الله اللي تجيب ورق الزبده ديالك ثم ترديها وتحطيها
ان شاء الله نسيها مع حباباتي، وان شاء الله نوريها لكم. من في المحاجب، انا تاني المحاجب عندي بروبليم معاهم، ما نقدش نرفدهم هكاك. كي نرفدهم غادي نحلهم بيدي ولا مش عارف، تنحل لي لا فورس ونحرقوا لي ما يخرجوليش ناجحين. بالك جو تخوف بهذه الطريقه احسن. فوالا حباباتي هذه ان شاء الله اونت بارونتيز راني دايره باذن الله سيهم ان شاء الله ونشارك حباباتي. فوالا شوفوا طلعت ما شاء الله، خليتها شويه هنايا، شوفوا ما شاء الله الفقاعات. فوالا حبيبتي، ها ما درت لها الفرينه البيضاء اللي كما يقول لك فيها البيبليسيتي وفيها وغاليه وحالتها حاله معمره بالمحسنات وكاع. ما عجنتها وعاودت وعاودت وعاودت. الوغ شفتوني 4 دقائق تخلطتها بالمغروف ما شاء الله. هنايا شوفي دوري هكا حتى طيبيها. المقله تاعك الطاجين تاعنا هذه كان فيها الزيت تاع البطاطا تقليت فيها، الوغ نقيتها مسحتها بسويتو. سينو لا تشوفي انت المقله تاعك الا كانت انا نضري نديرها هكا، ما نبغيش ندير هكا ماده دهنيه ولا حاجه. الوغ انتيا شوفي هنا المقله تاعك الا كانت صديق الطاجين تاعك الا كان يدير غادي له شويه تاع زيت بالبانسو ولا حاجه. فوالا حبيباتي هكا استعيني. هذه صغيره الخبزه تاعي، هذه الخبزه تاعي هذه نعطي لي زاستيس اللي كيفي مساكين ما يقدوش للنار وما يقدوش. الوغ واللي جدد فوالا اللي جدد في الاخر في هذا الميدان تاع المعجنات والمطلوع باسكو كاين اللي الله يبارك اكسبير ما شاء الله. الوغ انا هذه نستعين بها. دوك هذه الخبزه تاعي صغيره بصح كي تكون الخبزه كاع توكور على المقله تاعي الوغ هذه تستعيني بها، هذه تعاونك غايه. فوالا كاين غير حاجه شوفي هذه السمسله اللي درناها هنايا ما يليقش نخلوها تحترق لنا، باسكو كي تحترق لنا تعطينا مروريه للمطلوع تاعنا. الوغ انتيا ساعه نمسحوها. نعرفكم تاني على الطبيقه تاعي. شوفوا ما شاء الله انا نموت على الحاجه التقليديه ونموت على الحاجه الناتوريل. فوالا هذا بالحلفه. فوالا حباباتي انا هنا غادي نحطها في هذا، شوفي غادي نكبها، غادي انا نسيي نمسح هذه المقله تاعي. فوالا حباباتي هكا نمسحيها بفوق من الفوق ولا حاجه هكا باش ما تحترقلكش المطلوعه تاعك. فوالا شوفي ما شاء الله غادي نزيد نطيبها غير شويه. الغاز تاعك زايد ولا ناقص كيما تحبي. انا غادي نزيد لها باش ما نطولش عليكم الفيديو. كل حالك شوفوا كي طريه ما شاء الله والله العظيم. ان شاء الله تما تجربوها تدعوا لي بالخير. انا كيما هكا نزيد معها حبوب ثاني دي فوا نزيد معها حبوب النافعه، ودي فوا نديرها بالقمح كاريمون. دي فوا نخلط قمح وفرينه. انا لا بليبار دو طون ندير القمح، ما نكذبش عليكم ندير السميد تاع القمح باسكو نشوفه بلي صحي. بصح هذه باش تجيكم هشه، باش بغيت ندير لكم مطلوع هش. فوالا حبيبتي شوفي هذه صاي غادي نحطها هنايا. غادي نرمي الزوجه تاعي نقص الغاز باش ما يحرقليش. شوفوا كي طلعت ما شاء الله بسم الله. فوالا هنايا تزيدي ديرها هكا سمسله هكا نقرصيها هكاك. غادي نخليها هكا. تبغي تغطيها تبغي ما تغطيهاش، تولي كان كي شفت نغطيها غادي تلاقي نتيجه شابه. فوالا الفيديو باش ما يجيكمش طويل كيف ما تلعبوا عليها. صراحه حبيباتي شوفوا تما تكون واضحه معكم الصوره ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله شوفوا طريه ما شاء الله. شوفوا نقسمها معكم. الوغ ايزيتي با اياك شتيها بالملعقه صديقي ما غاديش يكون عندك عذر بلي راكي عيانه ولا غادي الخبز تاع الدار يعييك. سلكي وليداتك سلكيهم. شتو الخبز، شتو الاطفال مساكين يبغوا بزاف الخبز،
سلكيهم من الاكل تاع برا من فضلك. فوالا حبيبتي شوفي تحقيها ميم لي ساندويتش هكا كيما انا وليدي يديها معاه لي ساندويتش كيما قلت لكم درت لكم لومجه. الوغ انا ولدي ما يديش كيما يدو كاع الناس، ماشي اوبليجي نتبع الناس. الوغ يديو لهم هما راهم يدو جو ويدو هذاك موجوتي. الوغ ثاني انا ندير لوليدي كيما هكا ما شاء الله مطيلعه هكا. ميم كي تصبح صدقوني بلي والله عشان هاد سوفون نعجن مع المغرب كيما نقولوا نعجن مع العشاء، تقعد لي الغدوه ليه نفطروا بها اميلي باسكو ما تعرفوني بلي نخدم وما نقدش. الوغ شوفي هكا الصباح نديها لوليدي ما شاء الله. شوفي تنحل ما شاء الله، ديري فيها لي ساندويتش. شوفي هذاك راها عاده حاميه. شوفي ما شاء الله. شوفي وزيدي الا درتيها صحيه اكثر ديريها بالقمح وديريها بالحبوب النافعه ان شاء الله باذن الله الا كتب ربي. شارك مع حباباتي. شوفوا ما شاء الله انا طيبتها. شوفوا كي طلعت. شوفوا ما شاء الله. زدت لها شويه شغل بقيت عليها شويه خيار ما معليش غادي ثاني تجيني شابه. غادي كيما يقول لك قد ما تقعد كيما نقولوا هي دائما برو دو بريفيرونس ما تخليهاش معرضه للهواء. صدير كيما انا هذه طيبتها غايه بصح هذيك شغل عندكم قساحت لي شويه كرهيت بالهضره معكم. الوغ نتيا دائما ديريها في طوخشون كيما نقولوا كتانه هكا سبيسيالمون قلت لكم تكون سوز دي ولا حاجه النوع تاع الكتان تكون صحي. وكي تبرد كي تبرد تدفى صدير ماشي كتبرد كي تدفى دخليها فيها وخليها كيما هكا في هكا بلا هذا ما يخليهاش تعرق. وبعديها دخليها سبيسيالمون لاباط تاعها تاع الخبز. فوالا حبيبتي هنايا كيما قلت لكم هنايا انا غادي نمسح. شوفوا كون غادي تخليها هكا غنخليها بالمقله هكا غادي تتحرق لك والخبزه تاعك تجيك مره. الوغ نتيا نمسحيها هكا. فوالا حبيباتي شوفي نضريها هكا ديها نفضه خفيفه ومن بعد رديها. فوالا شفتو جات طريه ما شاء الله حبيبتي. الوغ نزيدي با باش طيبي المطلوع تاع البيت. شوفي ينحل ما شاء الله لي ساندويتش اي حاجه. شوفي شوفي كي طري. شهيتكم بالصحه هكا. دي فوا انا يكون عندي الزبده تاع العرب كما نقولوا هذيك اللي يقلعوها من المخضه ان شاء الله نشارك مع حباباتي. كاين شي حليب تاع البقره كما قلت لكم راني نشري غير الحليب تاع البقره. دي فوا من داك لا بليبار دو طون نشري تاع البقره. الوغ نشري نغري لوليداتي الحليب تاعهم تاع لا سيمين تاع الجوله. وهذاك الحليب نقلعه خليه يروب في بلاصه نمخضه غير بالقرعه تاعي نمخضه. ملي تعملنا ديك الكونتيتي هكا اون بول ولا حاجه تاع ديك الزبده تاع العرب الدهان تاع العرب. وليدي راه داير حاله باش تسمحولي. الوغ ندي كيما هكا حامي نديرهم الزبده الا كان فيه خبز حبوب. الوغ كيما هكا يرقدوا بلا عليا ما يزيدوا ياكلوا حاجه. الوغ الزبده تاع العرب والقمح خصوصا اللي كانت خبز تاع القمح وخبز منزلي. الوغ بزاف عليهم خير ما نزيدهم داك الجو تاع برا وهذاك الشوكولا تاع برا وهذاك المعلبات وهذوك الصوالح. هاو حبيباتي باش ما نطولش عليكم انا غادي نكمل نخليها طيب ونوريها لكم ان شاء الله. هاو حبيباتي انا هكا غادي نطفي عليها. فوالا نطفي الغاز تاعي انا درت غير هاد الزوج قلت لكم على خاطر رمضان غير قدو وليداتي. فوالا حبيبتي شويه الغاز تاعك شويه شايفين كي ولات الحاله تاعها معليش نعطيو مسحه وصاي ليسونسيال ناكل ماكله صحيه. شوفوا ما شاء الله ان شاء الله تكون واضحه معاكم الصوره. شوفوا كي راها طريه. شوفوا هذا راها عاده حاميه كي تقعد ما شاء الله تخرج شابه. ميم الغدوه هذه قلت لكم تحديها في لي ساندويتش. والله العظيم ايزيتي با حبيبتي باش تاكلي الاكل الصحي باش ما تشريش خبز تاع برا باسكو بلان دي كونسيرفاتور بلان بلوتو دو مواد محسنات غذائيه. شوفي هذه قدامكم. شوفي ما شاء الله بالملعقه شفتوها شاهده الملعقه ما دخلتش فيه يدي ما عجنتش وعاودت. فوالا حبيبه شوفي هذا سموه المطلوع خبز تاع الدار. هذا المطلوع هذا جينيرالمون يديروه في الطاجين. انا معليش ما عنديش طاجين وما عنديش الريشو وما عنديش كما نقول كاس تاع الارض عندي هاد لا بلاك ولا كويزينير. الوغ شوفوا ما شاء الله. فوالا حباباتي شهيتكم بالصحه. ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتسيو وتخلوا لي تعليقاتكم وبكو بليس الحاجه اللي نانسيستي عليها دعوا لي بالخير حباباتي. الى اللقاء الى فيديو اخر. باي باي. باي باي.